نعطيك حيوان بالفرنسي وتقولوا لي بالعربيه. L'éléphant. ارنب. لا ياسين، لا يا خويا، لا لا لا. حمامه. L'éléphant وش من نقدر نقول ببغاء ولا ما عرفتهاش. ما عرفتش، نبدل لك la girafe. والله grue كبيره، grue كبيره، خلاص ننقلوا بها البيطون من بلاصه لبلاصه. انا قلت لك حيوان. إيه حيوان، كل حاجه وكيف انا فهمتها زيك شغل رحت الاختصاص تاعي طول. حيوان، ما هو حيوان la girafe؟ كنقر. قريب قريب. زرافه. لازم تهدروا انتوما dindon بالفرنسي. Dindon en français, c'est dindon. الانثى تاع ال dindon شو يقولوا لها بالفرنسي؟ On va dire c'est le poulet. يعني والله معلومات قيمه افدتنا بها. نعم، لكن بقى كان أخطاء ممكن. غير الخطا يكون، نعم، يعني نتقاسم الخطا سويه. روح ربي ان شاء الله يزوجك trois fois. Dindon بالفرنسي dindon. لا ياسين، لا يا خويا، لا. كاين فعل اللعبه، نقولوا انا لعبته، انت لعبته، صح. نعطيك مصطلح وصرفوا لي انت. ترتره، صرفوا لي انا. ترترتو. انت. تترتر. الله يجعلك تشرب ترتر. وحده طيشت التليفون نتاعها من cinquième étage، ما صرا له والو، علاش؟ داير l'incassable تاع حديد ولا شو؟ المشكل كانت دارته mode avion. Mode avion. عاود طاح، عاود دار ولا la girafe. ما نعرف، ما كاش حيوان la girafe. متاكد؟ Sûr. صح، انا اعطيك حيوان بالفرنسي وانت اعطيه لنا بالعربيه. روح شوف. صح، ال lion. Lion طوموبيل، انا نعرف lion طوموبيل. حيوان طوموبيل. Lion نعرف طوموبيل. الحناش، الحناش الكبرى. Lion. اسد. واحد اسد، lion اسد، تبني انت من وقت lion كان اسد، عمره ما يكون اسد. راح نعطيك حيوان بالفرنسي واعطيه لي بالعربيه. سبايدر مان. رتيلة. رتيلة. راح نسالكم اسئله يا شبابنا، يا رائعين، يا طيبين، يا تخفوني نرجع صغير كما كنت في التسعينات يا اخو، السبعينات. Bon، واش يقولوا la crème بالعربيه؟ كريم، ايس كريم. والله غير راني مغرور فوق من.